عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله جاينا ضياف وغادي نشارك معكم الطبق ديال اللحم اللي غادي ندير مع مرفوق مع السفه بريستيج. المهم دابا غادي نرقد اللحم في ليقامه ديالو اللي فيها الثومه، فيها العطريه ديال اللحم، البزار، سكينجبير، الطويمات، وكذلك الخرقوم البلدي وشوية ديال القزبور يابس. صافي هنا غندير واحد شوية د الماء اللي غادي نخلط فيها هاد اللقامه او العطريه اللي غادي نرقد فيها اللحم. هي كل ما اللحم شرب اللقامه ديالو مزيان كل ما تيجي لذيذ وبنين. صافي هانتوما دابا شفتوا ها اللحم ها هوايا. صافي دابا غنبدا نخلط، غنبدا نرقد فيه الصباح. هذا بنادم تيصبح دايخ. المهم بقاو معايا حتى نرقد اللحم مزيان وغادي نرجع معاكم. كما تتشوفوا صافي انا دابا رقدت اللحم ها هوايا يشرب اللقامه ديالو واحد ساعة ونص ديال تقريبا ديال هاد باش نردو يطيب. ايوا راه ساعة ونص كافيه باش اللحم يجي واخد الاقامة ديالو، يعني شارب الاقامة وشارب العطريه وشارب كلشي. المهم بقاو معايا.